شاب عمره 33 عاما، حياته كحال كثير من الشباب اليوم، رمضان وغير رمضان نفس الشيء عنده، لا يتغير حتى في رمضان. يقول: كانت لي علاقة بفتاة بالحرام، وكنت أفعل المنكرات والفواحش، وأرى الكوابيس بالنوم، لا أرتاح حتى بنومي. يقول: حتى كنت لا أنام إلا والإضاءة مفتوحة، بل أحيانا التلفاز يشتغل، أخاف أفزع من نومي، كوابيس. بدأت فيني أمراض نفسية، بدأت بهذه الحال وعمري 15 سنة، تخيلوا، بصحبة سيئة، كنت كثير الغضب، لا أتحمل أحدا، إلى أن وصل عمره 33 عاما. ذهبت أحيانا إلى تايلاند، فكنت أفعل الحرام والمنكرات، حتى الشذوذ أفعله. يقول: وتعرفت على أحدى الصحبات الماجنة، صحبة ماجنة. يقول: وكنت أذهب معهم وأسافر معهم. يقول: وتعرفت معهم على فتاة كانت جميلة لكنها فاسدة. يقول: وكونت صحبة معها، لا أبالي ولا أهتم. يقول: فعاشرتها بالحرام وكان عادي عندي. يقول: ثم اختفت، تضايقت، بحثت عنها لم أجدها. بعد أيام اتصلوا علي المباحث، قالوا: من صاحب الرقم؟ قلت: أنا فلان. يقول: فاستدعوني وذهبت إليهم. قلت: نعم، خير إن شاء الله. قالوا: هل تعرف فلانة؟ قلت: نعم أعرفها، ما شأنها؟ قالوا: إنها متغيبة. قلت: أنا ما رأيتها منذ أيام. قالوا: ألا تعرف أين ذهبت؟ قلت: والله لا أدري، أنا أبحث عنها. قلت: ولم تسألون؟ قالوا: إنها متغيبة وعندنا بلاغ بالتغيب، والمشكلة الأكبر أنها مصابة بالإيدز. ماذا؟ إنها مصابة بالإيدز. يقول: ذهبت إلى البيت، لم أنم طوال الليل، أنا خائف، ماذا أفعل؟ ماذا أصنع؟ يقول: متردد، هل أذهب إلى المستشفى أو لا أذهب؟ كنت خائفا. يقول: وبعد أيام لم أنم فيها ولم أستطع الأكل، انهرت، ذهبت إلى المستشفى. يقول: عملت فحوصات وقالوا بعد 10 أيام راجعنا. قلت: قبلها؟ قالوا: لا نستطيع. يقول: فلم أنم تلك الليالي. يقول: وكنت خائفا، لا أكلم أحدا ولا أشتهي الطعام. يقول: كم مضت علي هذه الليالي كأنها سنين، هم وغم وخوف، أي حياة أعيشها. يقول: ثم اتصل المستشفى علي، قالوا النتيجة وصلت. قلت لهم: ما هي النتيجة؟ هل هي سلبية أم إيجابية؟ قالوا: لا نستطيع أن نخبرك. قال: أتوسل إليكم، لا أستطيع أن آتي، قولوا لي هل فيني هذا المرض أو ليس فيه؟ قالوا: لا نستطيع، يجب أن تأتي بنفسك إلينا. يقول: ركبت السيارة وأنا أعلم أنني مصاب بهذا المرض، لو لم أكن مصاب به لقالوا لي. يقول: فذهبت إلى المستشفى وركبت الدرج سلما سلما. يقول: وكأنني أعد أنفاس حياتي، الآن سأبلغ بالمرض وأنتظر الموت، انتهت حياتي، ضاع مستقبلي، وأي ضياع هذا الذي أضيعه. يقول: فانتظرت، فقالوا لي: انتظر الدور عند الطبيب. يقول: وجلست والناس فرحين، هذا يدخل عنده موضوع وهذا به مرض بسيط. يقول: وأنظر في وجوه الناس، هذا مبتسم وهذا يضحك وهذا يتكلم. يقول: أما أنا فكأنني ميت في ثوب حي. يقول: فنادوا باسمي، فقمت لا أستطيع أن أحمل نفسي، أمشي متثاقلا. دخلت إلى الطبيب، يقول: نظر إلي لا يبالي، قال لي: خير إن شاء الله. قلت له: لا شيء يا دكتور، لكن عملت فحص للإيدز قبل 10 أيام وقالوا لي النتيجة في الملف. فتح الطبيب الملف، قال: أنت فلان؟ قلت: نعم. يقول: أخذ يقلب في الأوراق وأنا أنظر في وجهي لأسمع الحكم بالإعدام الآن. تذكرت كل الفواحش، تذكرت أصحاب السوء وهم يضحكون،
تذكرت الغانيات العاهرات، تبا لهم جميعا، تبا لتلك الليالي، تبا لهذا العمر الذي مضى. يقول: وأنظر في وجه الطبيب وأنا أستغيث بالله وأنا أتوسل الله وأنا أدعو الله من كل قلبي أن ينجيني. يقول: فجأة نظر الطبيب إلي، ابتسم وقال لي: أبشر، النتيجة سلبية، ما فيك المرض. الله أكبر، الله أكبر، إنها حياة جديدة، إنه عمر جديد. يقول: أنا الآن أتحدث بعد فترة طويلة من هذه الحادثة، والله لم أغادر صلاة واحدة في المسجد، ما تركت المصحف بعد هذا. تبا لأصحاب السوء، تبا للغانيات، تبا للفواحش، تبا لهذا العمر الذي مضى. بدأت حياة جديدة، أعطاني الله عز وجل عمرا آخر وفرصة جديدة، هل لا نستغلها يا عبد الله؟ اجعلها الآن فرصتك، اجعلها الآن بدايتك. كم من مصيبة نجاك الله منها، كم من حادثة نجيت منها ومات غيرك. كم مر ملك الموت علينا فقبض روحا من أرواح الجيران وتركنا نحن. إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء. ما أعظم الحسرة، ما أعظم الحسرة إذا خسر أصحابها أنفسهم يوم القيامة. ما أعظم الحسرة لمن خرجوا من الدنيا صفر اليدين من رحمة الله. ما أعظمها من خسارة إذا طويت الصفحات باللعنات. ما أعظمها من خسارة يوم لا تنفع المعذرة ولا تغني الدموع، يوم